السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، معكم قناة أميمة. إذا كنت لأول مرة تشاهد القناة لا تنسى الضغط على زر الاشتراك والإعجاب حتى يصلك كل جديد. إليكم 8 نماذج تعبير كتابي حول فصل الربيع. فصل الربيع هو أجمل فصول السنة، يأتينا بعد شتاء بارد ليعيد الحياة إلى الطبيعة. في هذا الفصل تشرق الشمس بضوئها الدافئ، وتكتسي الأرض بساطا أخضرا مزينا بالأزهار الملونة كأنها لوحة فنية، كما تعود الطيور المهاجرة وتغرد فوق غصون الأشجار المورقة. الخاتمة: ما أجمل الربيع، فهو فصل التجدد والنشاط، فسبحان من خلق فأبدع. النموذج الثاني: حل الربيع ففتحت الطبيعة ذراعيها لتستقبلنا بأجمل المناظر وأطيب الروائح الزكية. خرجت مع عائلتي إلى الغابة، فرأيت الفراشات ترقص حول الورود، والنحل يمتص الرحيق بنشاط، وكان الهواء عليلا ومنعشا يبعث الراحة في النفس. الخاتمة: قضيت يوما رائعا، وتمنيت لو أن كل أيام السنة ربيع بجماله وهدوئه الساحر. النموذج الثالث: إذا كان الشتاء فصل المطر والخير، فإن الربيع هو فصل الألوان والجمال والبهجة. في الربيع تخلع الأرض ثوبها البني، وتلبس ثوبا أخضرا زاهيا، وتتفتح أزهار اللوز، وتفوح رائحة الياسمين في كل مكان، وتصبح السماء صافية. الخاتمة: الربيع ضيف خفيف يملأ قلوبنا بالفرح، فعلينا أن نحافظ على جمال بيئتنا لنستمتع به دائما. النموذج الرابع: الربيع هو الفصل الذي يستيقظ فيه كل شيء في الطبيعة من سباته العميق الطويل. تبدأ الحيوانات بالخروج من جحورها، وتمتلئ المزارع بالصغار التي تلعب في المراعي، والأطفال يخرجون للعب تحت الشمس المعتدلة واللطيفة. حقا فصل الربيع يبعث فينا الحيوية والقوة للعمل والاجتهاد في دراستنا. النموذج الخامس: يصف الكثيرون فصل الربيع بأنه عروس الفصول لشدة حسنه وبهاء منظره بين الشهور. العرض: انظر حولك، ستجد الأشجار قد أخرجت أوراقها الخضراء، والأزهار الجميلة تبتسم للشمس، والطقس المعتدل يجعل الخروج للتنزه متعة لا توصف. الخاتمة: سبحان الذي زين الأرض بهذا الجمال، فما أعظم خلقه وأجمل تصويره لكل كائن. النموذج السادس: للربيع رائحة خاصة تميزه، وهي رائحة الورود العطرة الممزوجة بقطرات الندى الصباحية. العرض: عندما أمشي في الحديقة أرى النرجس يزين العشب، وأسمع زقزقة العصافير وكأنها تعزف لحنا جميلا، والنسيم الهادئ يداعب وجوهنا بلطف. الخاتمة: الربيع هو فصل الأمل، ففيه نرى كيف تولد الحياة من جديد في كل غصن وزهرة. النموذج السابع: لا يظهر جمال الربيع الساحر بوضوح كما يظهر في الريف الواسع الهادئ والجميل. في الريف تتحول الحقول إلى بحار خضراء، وتلمع قطرات الماء على الأوراق كأنها لؤلؤ، والجو الصافي يشجعنا على قضاء أمتع الأوقات. ما أروع الحياة في الريف خلال فصل الربيع، حيث الهدوء والسكينة والجمال الطبيعي الفطري. النموذج الثامن: الربيع كنز غالي وهبة من الله، يمنح الإنسان الراحة النفسية والبهجة والسرور الدائم. العرض: خلال هذا الفصل تكتسي الجبال بالخضرة وتغرد البلابل، ومن واجبنا اتجاه هذا الجمال أن نحميه، فلا نقطف الأزهار عشوائيا ولا نلوث الأماكن. الخاتمة: لنستمتع بالربيع نظافة بلادنا ليبقى دائما وطنا جميلا ومشرقا. هذه هي أحبتي التعابير الخاصة بالربيع. خذوا نماذج وأنشئوا تعابيركم الخاصة.